درود اکبر کو فجر کی نماز کے بعد اپنے گھروں میں، دکان میں، کاروبار کی جگہ پر سن لیجئے گا، روزانہ کا معمول بنائیے گا۔ چند دنوں کے اندر آپ مالا مال ہو جائیں گے، آپ کی زندگی بدل جائے گی، آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، تمام مصیبتیں ختم ہو جائیں گی، آنے والے حادثات ٹلتے چلے جائیں گے۔ یہ عمل کرنا آپ لوگوں کے لیے ضروری ہے تاکہ آپ کی پریشانیاں ختم ہو جائیں، آپ کی مصیبتیں ختم ہو جائیں، آپ کے دشمنوں کے اندر یعنی دلوں کے اندر آپ کی محبت پیدا ہو جائے، آپ چند دنوں کے اندر غریب سے امیر بن جائیں گے۔ میرے پیارے دوستو، چند دنوں کے اندر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی محبت آپ کے دلوں میں پیدا ہو جائے گی، حضور کی زیارت ہو جائے گی۔ جس نے کثرت سے درود پاک پڑھا ہوگا انشاءاللہ اس کو حضور کی زیارت ضرور ہوگی۔ میرے پیارے دوستو، آپ معمول بنائیے گا، روزانہ فجر کی نماز کے بعد اور عشاء کی نماز کے بعد سن لیا کریں، بلند آواز سے اس موبائل کے ذریعے آپ لوگ سن لیا کریں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کامیابی آپ کے قدم چومے گی، کامیابی آپ کے قدم چومنے کے بعد آپ کے گھروں میں بھر جائے گی۔ آپ لوگ یہ عمل کرنا ضروری ہے آپ کو تاکہ آپ لوگوں کو اس سے فائدہ ملے۔ چلیے پیارے دوستو، اب آپ کو میں وہ درود سناتا ہوں جس سے آپ کو یہ فائدے حاصل ہوں گے، تو پوری ضرور سنیے گا، چھوڑ کر مت جائیے گا، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ چلیے سن لیتے ہیں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیل اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مکی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا قریشی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مدنی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من اخترہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من عظمہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیفۃ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حضرت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفوت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حجت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا محمد رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب التاج والمعراج، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الحوض الکوثر، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الشفاعہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب النعمہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبوۃ والرسالہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی المدنی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الحومی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی العوبی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الحجازی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی التہامی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الہاشمی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی القرشی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الزکی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الامی، اللہم صلی علی محمد سید المرسلین، اللہم صلی علی محمد سید النبیین، اللہم صلی علی محمد سید المؤمنین، اللہم صلی علی محمد سید المتقین، اللہم صلی علی محمد سید الصالحین، اللہم صلی علی محمد سید المصلحین، اللہم صلی علی محمد سید الصادقین، اللہم صلی علی محمد سید الصابرین، اللہم صلی علی محمد سید الشاہدین، اللہم صلی علی محمد سید المشہودین، اللہم صلی علی محمد سید المرابطین، اللہم صلی علی محمد سید المنجین، اللہم صلی علی محمد سید المفلحین، اللہم صلی علی محمد سید المجیبین،
اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الازهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المسطورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الظافرين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الظاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين
اللهم صل على محمد سيد المشتاقين، اللهم صل على محمد سيد العاشقين، اللهم صل على محمد سيد المعشوقين، اللهم صل على محمد سيد العارفين، اللهم صل على محمد سيد الواعدين، اللهم صل على محمد سيد المذكورين، اللهم صل على محمد سيد المنعمين، اللهم صل على محمد سيد المعزمين، اللهم صل على محمد سيد المبلغين، اللهم صل على محمد سيد المنادين، اللهم صل على محمد سيد المؤدبين، اللهم صل على محمد سيد المفسرين، اللهم صل على محمد سيد المعلمين، اللهم صل على محمد سيد العاقلين، اللهم صل على محمد سيد الباذلين، اللهم صل على محمد سيد الأجودين، اللهم صل على محمد سيد المتعبدين، اللهم صل على محمد سيد المستمعين، اللهم صل على محمد سيد المقوبين، اللهم صل على محمد سيد المحودين، اللهم صل على محمد سيد المفرحين، اللهم صل على محمد سيد المقتربين، اللهم صل على محمد سيد المسبحين، اللهم صل على محمد سيد المتقابلين، اللهم صل على محمد سيد المسبحين، اللهم صل على محمد سيد المقدسين، اللهم صل على محمد سيد الموتلين، اللهم صل على محمد سيد المامولين، اللهم صل على محمد سيد المحققين، اللهم صل على محمد سيد المدققين، اللهم صل على محمد سيد الطاعين، اللهم صل على محمد سيد الصائمين، اللهم صل على محمد سيد المحسنين، اللهم صل على محمد سيد الزاكين، اللهم صل على محمد سيد الكاملين، اللهم صل على محمد سيد السابقين، اللهم صل على محمد سيد المسبوقين، اللهم صل على محمد سيد المعصومين، اللهم صل على محمد سيد المحفوظين، اللهم صل على محمد سيد الشافعين، اللهم صل على محمد سيد المشفعين، اللهم صل على محمد سيد المتعزمين، اللهم صل على محمد سيد المؤلفين، اللهم صل على محمد سيد الأزهرين، اللهم صل على محمد سيد المتصدقين، اللهم صل على محمد سيد الموفقين، اللهم صل على محمد سيد العافين، اللهم صل على محمد سيد المحزونين، اللهم صل على محمد سيد المسرورين، اللهم صل على محمد سيد الموزلين، اللهم صل على محمد سيد المتبتلين، اللهم صل على محمد سيد الآمنين، اللهم صل على محمد سيد المتواضعين، اللهم صل على محمد سيد المتفكرين، اللهم صل على محمد سيد المبتولين، اللهم صل على محمد سيد المبجلين، اللهم صل على محمد سيد الممجدين، اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين، اللهم صل على محمد سيد المتحملين، اللهم صل على محمد سيد المتوسمين، اللهم صل على محمد سيد المقيمين، اللهم صل على محمد سيد القاسمين، اللهم صل على محمد سيد المسافرين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خليل الله، الصلاة والسلام عليك يا صفي الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا مكي الله، الصلاة والسلام عليك يا قريش
कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअ, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अवबिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़ुरैशिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल ज़किय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद साबिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल खाइफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आतिफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राकिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साजिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसल्लीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ारिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़िनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनाजीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ानिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हाफ़िज़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल जाइईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताहिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हामिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुर्शिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नाज़िरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुबारकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुवाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मस्क़ूरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नासिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाफ़िरीन,
اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوامين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعدين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعزمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المؤدبين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. اللهم صل على محمد سيد الباذلين. اللهم صل على محمد سيد الأجودين. اللهم صل على محمد سيد المتعبدين. اللهم صل على محمد سيد المستمعين. اللهم صل على محمد سيد المقوبين. اللهم صل على محمد سيد المحودين. اللهم صل على محمد سيد المفرحين. اللهم صل على محمد سيد المقتربين. اللهم صل على محمد سيد المسبحين. اللهم صل على محمد سيد المتقابلين. اللهم صل على محمد سيد المسبحين. اللهم صل على محمد سيد المقدسين.
اللهم صل على محمد سيد الموتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الطاعين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد المسبوقين اللهم صل على محمد سيد المعصومين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المتعظمين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد الأزهرين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد العافين اللهم صل على محمد سيد المحزونين اللهم صل على محمد سيد المسرورين اللهم صل على محمد سيد الموزلين اللهم صل على محمد سيد المتبتلين اللهم صل على محمد سيد الآمنين اللهم صل على محمد سيد المتواضعين اللهم صل على محمد سيد المتفكرين اللهم صل على محمد سيد المبتولين اللهم صل على محمد سيد المبجلين اللهم صل على محمد سيد الممجدين اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين اللهم صل على محمد سيد المتحملين اللهم صل على محمد سيد المتوسمين اللهم صل على محمد سيد المقيمين اللهم صل على محمد سيد القاسمين اللهم صل على محمد سيد المسافرين। मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करना, शेयर भी ज़रूर कर देना ताकि जो भाई हमारे परेशान हैं, इन परेशानियों के अंदर मुब्तला हैं, उन तक भी ये वीडियो पहुंच जाना चाहिए और उनकी भी इस वीडियो के ज़रिए परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। आप एक शेयर करेंगे तो इंशाअल्लाह इसका सवाब आपको भी मिलेगा। क्या पता यही नेकी कल मैदान महशर के दिन बख्शिश का ज़रिया बन जाए, जन्नत में जाने का टिकट बन जाए। तो आप लोग ऐसी नेकियों को मत छोड़िएगा, कमा कर जाइएगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिलती रहे। चलिए दोस्तों, अब आपको मिलते एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।